السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي واخواتي، عاملين ايه؟ معاك اخوكم خالد كمال، حلقة جديدة على قناتي على اليوتيوب. أرجو تكونوا في أفضل صحة وأفضل حال، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتدوس زر اللايك وتشيروا الفيديو دوت عشان الناس تستفيد. آه، طبعا خلصت الجولة ال 12 من الدوري، وفوز الزمالك على الإسماعيلي بأداء باهت جدا. آه، وحركة مش لطيفة من ناصر ماهر كلفت الزمالك انه يلعب ناقص لمدة 15 دقيقة، وكانت النتيجة 1-0. وكان الزمالك في عقم هجومي. أنا بصراحة يعني جروس ما بقولش عليه مدرب قليل، جروس مدرب كويس، بس دي فترة وانتهت. فانا ما زلت مقتنع ان جروس خلاص مفروض ده زمن وخلاص، ولا جروس بتاع 2019 غير جروس 2025 او 2024. فالزمالك فاز على الاسماعيلي بفضل جماهيره. مش هقول بفضل اللعيبه ولا بفضل مجلس الاداره، بفضل الجماهير اللي واقفه ورا النادي. والفوز ده يعني اقول ايه، الفوز ده فعلا الجماهير ما كانتش هتستحمل تعادل او هزيمة تانية تفقدك ان انت تنافس على بطولة الدوري، ولا حتى تنافس على دوري ابطال افريقيا الموسم القادم. وطبعا فوز الاهلي على بتروجيت، وفوز بيراميدز، المباراة اللي انا شايفها فضيحة تحكيمية فجة من التحكيم المصري. مش هقدر اقول الاخطاء التحكيميه على الكل، على الاهلي، على الزمالك، على الاسماعيلي، على بيراميدز. بس لما يكون ده فجر تحكيمي، في فرق. أنا بتكلم عن فجر تحكيمي، فجر ان انت يعني وقت بدل ضايع عدى، وضربة جزاء لسموحة ما اتحسبتش، خطأ تحكيمي. وانا شايف ان مع وجود الفار المفروض ما يكونش فيه خطأ. فانا ضد نظرية المؤامرة، وان دي منظومة مع نادي ضد نادي. المنظومة ممكن تكون بترضخ لضغوط نادي على حساب الأندية التانية، لكن ان هو يبقى فيه ظلم بين لنادي معين، ده انا اشك فيه. بس خلينا بقى في موضوع الحلقة اللي هتكلم فيه، وهو انتفاضة مجلس إدارة نادي الزمالك، أو بالأخص انتفاضة لجنة الكرة بقيادة أحمد حسام ميدو، وكابتن حازم إمام، وكابتن هيثم فاروق، وكابتن محمد أبو العلا، وكابتن ندى السيد، في 4 صفقات بانوا منهم محمود جهاد، واللي هو مبشر جدا جدا جدا. احمد محمود جهاد اللي بقى عندنا اخيرا خط نص بيكمل لل 18، بيساند في الجانب الهجومي. بس المباراة أنا شايف إن محمود جهاد قدم مباراة كويسة، ظهر بمستوى كويس، بس هو كانت في كان في حالة إجهاد بدني، ما استحملش يكمل المباراة، وجاله شد في العضلة الخلفية. بس هو لعيب مبشر جدا، لعيب خامة كويسة، لعيب هيبقى من أحسن أو أهم لعيبة خط النص اللي في مصر. طبعا المدافع أحمد حسام، مدافع كلنا شفناه في الجونة، لمسته حلوة في الكورة، وقفته حلوة، روحه القتالية في الملعب جامدة جدا. طبعا بجانب بقى الصفقتين الأجانب اللي جايين، أحمد الجفالي التونسي، الموهبة التونسية، و اللعيب المدافع صلاح مصدق المغربي. كنت اتمنى ان بتبقى في صفقة جناح تانية اللي كانوا بيتكلموا عليها الإيفواري، بس الوقت ما ساعدش. اتمنى الصفقتين ال4 صفقات دول يساعدوا نادي الزمالك في الموسم، في انقاذ الموسم ده اللي هو بالنسبة للزمالك انقاذ الموسم ده ان انت تتأهل لدوري ابطال افريقيا. يعني السكواد اللي فيه الزمالك ده بال4 صفقات اللي الزمالك عملهم، اقدر اقول ان هو انقاذ الموسم، انقاذ على يعني انقاذ الزمالك في الموسم ده، ان هو الزمالك ينافس على المركز الثاني على الاقل، ان هو يأهله لدوري ابطال افريقيا. لكن الفوز بالدوري اشك تبقى صعبة شوية، او واقول كلمة لجمهور نادي الزمالك: احنا استحملنا كتير، استحملنا سنين كتير،
دايما احنا مع الزمالك على الحلوة والمرة معاه، دايما احنا مع الزمالك متعودين على الانكسارات، متعودين على مش معنى ان احنا متعودين على الانكسارات ان احنا، بس هي ظروف نادي الزمالك كده طول العمر، ظروف نادي الزمالك كده. انا عندي اهو 33 سنة، بس يعني متعودين على الازمات اللي في نادي الزمالك. نادي الزمالك الله يكون في عونه. فانتفاضة مجلس الإدارة بإن هم عينوا متأخر جدا لجنة الكورة. لجنة الكورة دي لو كانت اتشكلت 10 أيام بدري كان الزمالك لحق إن هو يعمل صفقات تانية. بس الصفقات دي هتساعد الزمالك في إنقاذ الموسم، هتساعد الزمالك في إن هو يمشي بخطى ثابتة في الدوري. حتى لو مش هتاخد الدوري، بس إن أنت تتأهل لدوري أبطال أفريقيا ده الأهم. فيا ريت يا ريت أنا ندعم، مش ندعم مجلس الإدارة، ندعم الزمالك. بدعو الناس تدعم نادي الزمالك، بدعو الزملكاوية إن هم يقفوا جنب النادي. احنا استحملنا كتير و... وسيبكم من السوشيال ميديا، وسيبكم من الإعلاميين، وسيبكم من الإعلاميين دول ليهم حلقة تانية خاصة هتكلم فيها. بس إن احنا نقف جنب نادي الزمالك، مش هنقف جنب مجلس الإدارة، احنا بنقف جنب كيان نادي الزمالك. وبحب هنا بشكر كابتن احمد حسام ميدو ان هو بذل مجهود جبار ان هو يقدر يلحق الزمالك بصفقات تنقذ الموسم. وهو كابتن احمد حسام قالها، وان الزمالك هيمر عليه اكتر من 3 فترات قيد ان هو يقدر يبني الفريق من اول وجديد. فان شاء الله كل الدعم لنادي الزمالك، وكل الدعم لجمهور نادي الزمالك. وكابتن ناصر احنا مش ناقصين، احنا الله اعلم مش عارف تلعب ماتش الاهلي ولا لا، بس يا ريت اللاعب نزل تويتر اعتذار للجمهور واعتذار لمجلس الاداره وان هو متقبل العقوبه. فان شاء الله خير، واستنوني في حلقات تانية. ومتنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ولايك بقى كده، وشيروا الفيديو في كل حته. سلام.